موضوع حرب اكتوبر ده قتل بحثا، يعني بقالنا 50 سنه بنحكي في المحكي، فهنركز على كام حاجه كده يعني محدش رغى فيهم قوي قبل كده. اهمهم طبعا ديربي السادات الشاذلي، وهنختم في الاخر بموضوع الابراز بقى، هنعرف بقى الابراز المصريه دي اللي غزت اسرائيل، الخبر ده حقيقي ولا ظروفه ايه بالظبط. اولا خد بقى تعالى ياض الواد الكئيب اللي هناك ده، خد يلا خد يلا. خلي بالك انت لو قريت مراجع بره هتلاقينا ما كسبناش الحرب دي. اولا الخسائر عندنا اكتر من عندهم، ده يا راجل ده عبروا قناه الضفه الغربيه. ولا بقول لك ايه، انا مش هرغي معاك كتير. شايف الراجل ده؟ بص عليه كويس كده، ده بقى ابن جون سنو. هرج ولا ايه؟ بجد والله الراجل اسمه بيتر جون سنو. هو اكيد مش ابنه لانه كان هيبقى زمانه عنده 700 سنه ولا حاجه. المهم الراجل بيتر جون سنو ده مؤرخ واذاعي بريطاني شهير وكسب جوائز كتير وتاريخه حافل. يعني في 2007 طلع هو وابنه دان سنو، هم دايما بيشتغلوا كده مع بعض في احد اهم البرامج الوثائقيه الحربيه، وكان من انتاج البي بي سي، اسمه ذا 20th Century Battlefields او ساحات معارك القرن العشرين، واتكلم خلال ساعه كامله عن حرب السادس من اكتوبر. من الاخر شوف الراجل ده قال ايه في خلاصه الحلقه. They suffered up to 30,000 casualties. Perhaps in the end, the side that gained the most from this war was Egypt. The Egyptian crossing of the canal was seen as a major military achievement that restored Arab pride and gave President Sadat the confidence to make a spectacular bid for peace. اهو يعني الراجل الكبارة ده طالع في البي بي سي وبيقول ان الجانب اللي خرج باكثر مكاسب من الحرب دي هو مصر. يعني اجيب لك منين تاني يا بعيد؟ بالمناسبة الحلقة دي اتصورت جوه اسرائيل في صحراء النقب، لان طبعا مصر وسوريا رفضوا رفض تام تصوير اي حاجة ليها علاقة بالحرب داخل اراضيهم. ابنه بقى دان سنو الشاب الحليوة ده طلع قال لك ايه بقى؟ Israeli confidence was shattered. They were no longer the invincible military power they thought they were. انا بيعجبني جدا جو الشبح اللي هو فارد صدره ده وفي الاخر تقوم واخد على دماغه. عارف الواد بروم بتاع جيم اوف ثرونز لما قالوا له انه في حصن كده محدش عارف يقتحمه بقاله مئات السنين، اما قايل لهم ايه بقى؟ اعطيني 10 رجاله جامدين وبعض المعدات وانا اقتحم لك هذه القلعه اللعينه، مشيها اللعينه. هو الرجاله في 73 جابوا خرطومين ميه وشويه طرمبات وده شملوا وخط بارليف على نفسه. بالمناسبه يعني الراجل اللي هو اسمه بيتر جون سنو ده ليه ابن عم لزم اسمه ايه بقى؟ جون سنو شخصيا مذيع هو برضه، عنده حوالي 1.5 مليون متابع على تويتر. لك ان تتخيل بقى الحفله اللي اتعملت على الرجاله دي بعد المسلسل. بلاش يا عم، مش عاجبك عيله سنو كريمه؟ تعالى بقى نشوف اخواننا البعد. ده الموقع الرسمي بتاع جيش الدفاع الاسرائيلي، ودي الصفحه اللي هي بتتكلم على حرب اكتوبر شخصيا. قال لك ايه بقى؟ Despite Israel's military supremacy، يعني على الرغم من التفوق العسكري الاسرائيلي. شوف يا اخي برضه ولاد الذين لسه بيتنططوا لحد دلوقتي. The war took a great toll on all participating countries، يعني الحرب الحقت خسائر فادحه بجميع البلدان المشاركه فيها. يعني بيعترف ان انا اتضربت وانت اتضربت. شفت بقى؟ ما قالش انا خسرت يا ابني، وانت مش شايف التناكه اللي هو فيها؟ بعدين ما هو برضه ما قالش ان هو كسب، ده هيتحاسب فيها اصلا، لان ساعتها بعد 4 شهور فقط من قيام الحرب خرجت مظاهرات عارمه داخل اسرائيل ادت في النهايه الى تشكيل لجنه تحقيق اسمها اجرانات، لان عايزين في الاخر يشوفوا اسباب اللي حصل ده. المهم في الاخر طار فيها رقاب كتير جدا، منهم اكبر 3 روس في البلد، رئيس الاركان ووزير الدفاع ورئيس الحكومه. يا راجل ده لحد 1999 نتنياهو طالب بانشاء حاجه اسمها مجلس الامن الوطني الاسرائيلي، والمجلس ده تم بناؤه على اساس ايه بقى؟ الدروس المستفاده من حرب اكتوبر. اي والله. ودخلت مسؤوليات المجلس ده حيز القانون في 2008. يعني الموضوع لسه مسمع الوقت قريب. طب انا هعمل لك ايه تاني؟ مش ناقص غير ديان يطلع من قبره ويقول انا اتغلبت. طب ما تقول له يطلع، ايه المشكله؟ افرح افرح يا حزين يا كئيب. ثانيا، والموضوع ده انا عارف ان هو هيزعل ناس كتير وفي قدر لا بأس به من التنظير يعني، ولكن معلش يعني نتعلم من اخطائنا زي ولاد العم. والمعضله اللي انا عايز اتكلم فيها يعني هي بتتجلى في الديربي الشهير ما بين السادات والشاذلي رحمه الله عليه. يعني بلاش نختزل الانتصارات والانجازات، خصوصا اللي هي بتبقى على المستوى العام وعلى مستوى الدوله في اشخاص بعينهم، لان في النهايه ده بيؤدي للافوره في تعظيم الناس دي يعني ووضعهم في مكانه الانبياء، وده بيخلق في النهايه حاله كده من الاستقطاب، وده يعمل فنزات وده يعمل فنزات، ونقعد بقى نتخانق مع بعض وننسى يعني الانتصار الحقيقي المفروض نحتفل بيه. وقبل كل ده يعني مفيش داعي للحزق ده، لان مفيش حد كامل. يعني مثلا الفريق الشاذلي الله يرحمه لا يختلف اثنان على عبقريته العسكرية ودوره الرئيسي في الحرب وتجهيز الجيش. لكن تعالى نتجرد كده شوية ونسمع الفيديو ده. People wonder who killed Sadat. A courageous army officer. Did you know this officer, General? He is one of the opposition. An opposition member much like yourself, sir? One of the opposition. There is a lot of people in the opposition who oppose that regime. So we consider him as one of the opposition and one of the most courageous officers in the Egyptian army. Were you aware that he might do such a thing?
Well, we'd been expecting it. Was there any involvement on your part or the part of your supporters, General? What about after we said that we, opposition as a whole, are responsible? We don't want to make definition, we don't want to go into details, but we claim that we, opposition as a whole, we are responsible for the assassination of Sadat. يعني أقل ما يقال عن التصريح ده إن هو علامة استفهام كبيرة جدا في تاريخ الراجل العريق. يعني أنت تخيل معايا كده أجيال من الفانزات بتوع القائد ده بيسمعوه ساعتها وهو مش هقولك بيعترف ولكن يعني بيبارك هذا النوع من العنف اللي لا زلنا بنشتكي منه لحد يومنا هذا. يعني مصيبة كبيرة. على الجانب الآخر رئيس السادات برضه في تقارير كتير بتقول إن هو كان مخطط لزيادة النفوذ الأمريكي في مصر منذ توليه للحكم. يعني مثلا موضوع طرد الخبراء الروس ده كان يهدف لاستمالة المعسكر الغربي الأمريكي أكتر منه لخدمة يعني أهداف مخابراتية أو خداع استراتيجي. أحد الأدلة على النظرية دي إن الجسر الجوي الأمريكي لإغاثة إسرائيل اتأخر أسبوع كامل، وده كان بسبب إن الرئيس الأمريكي ريتشارد نيكسون كان عايز يبين تعاطف علني مع مصر، وهو يعني ما لم يحدث من قبل، خصوصا لو كان الطرف الثاني في النزاع هو إسرائيل. وده طبعا حسب كلام موقع شبكة هيستوري التاريخية الأمريكية. طبعا إحنا هنا لا في جانب السادات ولا في جانب الشاذلي في الصراع اللي حصل بينهم، ولكن الخلاصة محدش معصوم، وبالتالي مفيش أي داعي للاستقطاب والحزق اللي حاصل. حجم اللي حصل في 6 أكتوبر أكبر بكتير من أن يتم اختزاله في أشخاص. آلاف وملايين من المصريين شاركوا في الحرب سواء من جوه الجيش أو بره الجيش، يعني والقصص لا تنتهي. غير طبعا مشاركة الدول العربية، الجزائر، العراق، الموقف النفطي الخليجي وغيرهم كتير. يعني خلاص زمن الرجل الأوحد والإنجازات اللي هي مبنية على شخص واحد ده انتهى تمام. يحضرني هنا طبعا موقف العظيم أبو تريكة، راجل محترم والله. لما كان الأهلي راجع ببرونزية كأس العالم للأندية تقريبا في 2006 وكانوا في الباص بيحتفلوا، راح ابو تريكة مشاور للجماهير اللي هي كانت بتهتف باسمه فقط وقال لهم يعني يهتفوا لباقي الفريق لان يعني كل يستاهل. احنا عايزين بقى القصه دي يعني نخف التطبيل شويه لان في الاخر بيقلب بغم. نيجي بقى للبورس المصري الجميل الهمام. يعني هو الخبر فيه مجمله صحيح. يعني من حوالي اسبوعين كده في 20 سبتمبر جريده يدعوت احرنوت، مش عارف تحس انها شتيمه كده، اكثر الجرائد الوطنيه مبيعا داخل اسرائيل نشرت الخبر ده. لكن هو مش غزو بالمعنى الحرفي للكلمه، يعني مفيش اعداد كبيره منه لحد دلوقتي، على قد ما هم خايفين شويه على التوازن البيئي، لان هو يعتبر عنصر غريب على البيئه. يعني ممكن ياكل مثلا نوع من انواع الديدان اللي بتتغذى عليها مثلا طيور تانية، فالطيور دي ما تلاقيش اكل فتموت وهكذا. خصوصا وان الراجل ده بياكل اي حاجه، ما بيعتمدش اصناف. فيا عيني عايزين يوقفوا تكاثر هذا الكائن المسكين قبل ما يخرب. ولكن الغريب في الامر ان هم مش عارفين لحد دلوقتي هو وصل هناك ازاي. يعني هو ظهر في منطقه صحراويه جنوب البحر الميت كده على حدود الاردن اسمها وادي عربه. اخواننا في الاردن تكير شوف عامل ازاي، سيناوي ما بيهزرش. فالمهم يعني ما تفهمش جالهم منين شغل صقور مخابرات ده. تفتكر اصل برضه التوقيت غريب قوي. في النهايه يعني احنا مش هنا لنتباهى ونتفخر كما قال السادات، ولكن يعني قليل من التنظير كده لا يضر، ودروس قد تنفع الاجيال القادمه. هابي 6 اكتوبر يا جماعه، واجازه سعيده، ونشوفكم الحلقه الجايه ان شاء الله. شالوم. حقي ده حقي ما يضيعش يوم، والله الحق ده حقي ما يضيعش يوم والله.